كنت فاتح موقع فوربس اطمن على احوال اغنياء العالم، وخطر لي افتح وشوف راتب ميسي، ويا ريتني ما فتحت. هالمتر 70 سم بياخذ 80 مليون دولار سنويا مشان يلعب 90 دقيقة مع برشلونة كل اسبوع ويتخاذل مرة بكل موسم ابطال اوروبا. وطبعا هون نحن عم نحكي بس عن راتبه من برشلونة، يعني ما لنا عم نحكي عن عقود الرعاية مع اديداس او عن اي مدخول تاني. كلهم على بعضهم بيطلعوا تقريبا 400 مليون دولار، والرقم تقريبا طبعا لانه ما حدا بيعرف غير ميسي ومرته على الاغلب. لا مرته اكيد بتعرف. طيب ليش؟ يعني معقول 90 دقيقة لعب اهم من شغل دكتور لمدة سنة كاملة؟ يعني مو معقول دكتور بجامعة اوكسفورد بياخذ من 60 ل 100 ألف دولار سنويا وميسي بياخذ 80 مليون. سألنا ليش؟ الجواب بيتطلب منا ذكر مصطلحين اساسيين لتحديد قيمة اي شيء، سواء كان لاعب او دكتور او حتى كاسة مي. المصطلح الاول هو ذاتية القيمة، وبيعني انه تقديرنا لقيمة اي شيء هو شيء شخصي اولا، وبيختلف من شخص لاخر وطبعا من زمن لاخر. يعني تخيل حالك قاعد وعم تحضر مباراة بين برشلونة وبايرن ميونخ، بهاي اللحظة هدف من ليفاندوفسكي بيسوى 50 دكتور اسنان و400 دكتور داخلي و200 كيس سيروم ملحي. بينما بموقف تاني كان الساعة 3 بالليل وانا بالبيت وماسكها هيك لبيلا وعم قلها لك اخ ضرسي اخ ضرسي. بيلا طبعا هي قطة مو انساني. يعني بهديك اللحظة دكتور الاسنان كان بيسوى كرة القدم وتاريخها وحاضرها ومستقبلها وكل اللعيبة. دورسي هو اللي حدد لي قيمة دكتور الاسنان، وكرة القدم كان حقها نصف فرنك. هذا اول شق من الجواب، وبيهمنا منه نعرف انه ميسي له قيمة بحياة كل متابع لكرة القدم باعتباره محرك دائم للمتعة. الشق الثاني من الجواب هو تناقص المنفعة الحدي، وبيعني انه كل ما زاد استهلاكنا لاي سلعة قيمتها رح تضل عم تتناقص تدريجيا حتى تنعدم. يعني لو كنت جوعان بيتزاي بتسوى الدنيا، بيتزايتين يا عيني يا عيني، 3 بيتزايات ابو حلم، 4 بيتزايات بقاني صارت عبء والجسم بده يقول لك لحظه زودتها ويزتها من محل ما اجيت. وهيك بيصير بحاله لاعبي كره القدم. يعني كم لاعب مثل ميسي بيطلع كل 10 سنين؟ 1 2 10 اكيد مو اكثر. وعلى مستوى اللاعبين المحترفين ففي طلب كثير كبير عليهم من قبل الانديه العالميه لانهم نادرين، بينما كل سنه بيتخرج عشرات الالاف وممكن مئات الالاف من الدكاتره. لو كان عدد الدكاتره قليل نفس عدد اللاعبين النادرين كمان كانت رواتبهم عالي، بس تناقص المنفعه الحديه للدكاتره مع زياده عددهم خلت رواتبهم لا تقارن ابدا برواتب اللاعبين النادرين. ومن هالمصطلحين كمان فينا نفهم ليش الالماس اغلى من المي مثلا. يعني البني ادم بدون مي بيموت، بينما عادي يعيش كل عمره بدون الماس. فليش الماسي وحده ممكن تشترينا نهر الفرات؟ السبب مثل ما قلنا هو ندرة الوجود والقيمة اللي بنعطيها للشيء. المي بما انه موجودة على طول ما عاد في لها قيمة لحد ما تنفقد، عكس الالماس النادر المحتفظ بقيمته دوما. يعني مثلا اذا كنت يوما ما مقطوع بالصحراء بدك تشتري كاسة مي بكل ثروتك على اساس انت ميسي وصاحب ثروات. يعني هلا عرفنا انه ميسي نادر ونحن عاطينه قيمة، لكن هل هالشيء كافي لانه يحصد 400 مليون دولار سنويا؟ اكيد لا. النوادي الرياضية عموما اخذ الموضوع تجارة، وبيجي دخلها سنوي من هالبزنس هاد من عدة مصادر. من هالمصادر هو حقوق البث التلفزيوني، وبيسيطر تقريبا على المرتبة الأولى. من كم شهر مثلا تم إلغاء صفقة بيع حقوق بث الدوري الإنجليزي للصين. الصفقة كانت قيمتها 564 مليون دولار، كانوا يدفعوا نص مليار دولار بس لينبث الدوري الإنجليزي بالصين. أما حقوق بث مباريات الدوري الإنجليزي داخل بريطانيا فالحديث عم يكون عن 3.6 مليار جنيه استرليني. وهالحقوق هاي بتتوزع على الأندية حسب الشعبية والمتابعة والنجوم اللي عم يلعبوا بها الفريق. وجود لاعبين عالميين مثل بنزيما وميسي ورونالدو بفريق سوا رح يخليه متابع بشكل اكبر من فرق باسماء متواضعه. بسنه 2019 مثلا كان ليفربول بيسيطر على اكبر حصه من حقوق البث بالدوري الانجليزي. مجرد انك تشترك بقناه رياضي وتتابع مبارياته كنت عم تساهم بانه يدخل هالنادي 149 مليون دولار بهديك السنه. هلا بدنا نعتبر انكم عم تشوفوا المباريات نظامي ومالكم عم تحضروها على يلا شوطوا الاسطوره. لما بتشتركوا بالباقات وبتحضروا المباريات رح تشوفوا اعلانات لشركات عالميه على قمصان اللاعبين، نايكي، اديداس، طيران الامارات، دينجو، دانس. هاي الشركات الراعية لقمصان الاندية واحذية اللاعبين وحتى برادات البيبسي اللي بغرفة الملابس تعد دخل جيد جدا للنوادي. شركة مثل نايكي مثلا عقد رعايتها مع برشلونة لموسم 2017-2018 كان 85 مليون يورو، اعلى عقد رعاية بهذيك الفترة. بينما عقد اديداس مع ريال مدريد كان النص تقريبا 45 مليون يورو. برافو كاتالونيا، غلبوا اولاد العاصمه بشي رقم. ولا شك انه دعايه بحجم ميسي او ملعب سان دياغو وبتعطي الشركات الراعي مدخول هائل بخليهم يدفعوا مبالغ ضخمه مع هي الاسماء والنوادي. مثل عقد اديداس مع ميسي، بدل ما اديداس تحط له حتى اعلانات بالشوارع بتحط اسمها على رجل ميسي حرفيا، وتصور كم صوره على الانستغرام وخول على ارباح بقى. مصدر ثالث للدخل بعد حقوق البث وشركات الرعايه هو الملاعب، وشفنا الاثر الكبير لهالدخل هذا بعد ازمه كورونا وتفضيل الملاعب من الجمهور. كل الأندية تقريبا فاتت بأزمة مالية خانقة نتيجة من انقطاع المصدر هذا. وجود جماهير تدفع حق التيكت وبعد المباراة تتسوق شيء تذكار من المتحف اللي بلصق الملعب، كلياتها مدخولات كبيرة بتخلي فكرة إنشاء نادي والله فكرة تستحق التفكير. نجي على أهم مصدر اللي ما مرتبط باللاعبين عموما، إنما بمصادر دخل هالنوادي اللي هو بيع اللاعبين.
من فترة انتشر الحديث عن صفقة انتقال هالاند لأحد النوادي بقيمة 180 مليون دولار. دورتموند تحديدا معروف عنه انه مفرخة للنجوم مثل اياكس. دورتموند هاي السنة مرشح لانه يبيع 3 لاعبين بمبلغ $250 مليون، يعني بكفي نستور ديمبلي اللي اشتروه 15 مليون وثاني سنة باعوه لبرشلونة ب 125 مليون، وخطي برشلونة حطوا عليه 6 مليارات بالمشافي. او نذكر بيريزيتش اللي اخذوه مجانا وثاني سنة باعوه لتشيلسي ب 64 مليون. ترباية النجوم بهالطريقة تعتبر مصدر دخل جيد جدا للنوادي، وفي أندية عايشة بس على هالبزنس الجميل هاد. مشان هيك علم ابنك على الطابة قبل ما تعلمه يتف على عمه. مصادر متنوعة ومدخولات خيالية بتخلي هال90 دقيقة فعلا أكثر من كونها رياضة وكرة قدم، وفي لها جانب أخلاقي بيتعلق بالممارسات الخيرية اللي بيقوم فيها بعض اللاعبين، وأخلاقيات بتتعلق بمنع شركات الرهانات من رعاية أي نادي، خاصة إنه في 7 أندية إسبانية بترعاها شركات مراهنات، وتقريبا نص الدوري الإنجليزي مرعى من قبل شركات مراهنات. لذلك في توجه أخلاقي لمنع هاي الممارسات وعدم التشجيع عليها، لكن ما يمنع إنها اليوم بزنس أكثر من كونها متعة وتسلاي إلنا. بزنس ضخم ما بيختلف بالنسبة لأصحابه عن أي بزنس تاني. أكيد الكل سمع عن بطولة السوبر الأوروبي اللي كانت رح تنسف كل البطولات التقليدية في حال زبطت. الفرق اللي تم اختيارها للمشاركة بهالبطولة كانت على أساس الدخول السنوي الكبيرة والقدرة الكبيرة على التسويق، على عكس فرق في عندها إرث كروي وتاريخ وبطولات بس ما قادرة تنافس ماديا، لذلك تم استبعادها من البطولة. وصلنا معكم لختام حلقتنا لليوم، بنشوفكم الأسبوع الجاي بحلقة جديدة. سلامات.